Chimico. Chad. Dırın. Mika dırın, Mika dırın. Sehu Mika. Selam. Şoför oldu. Allah kadına kadar ağın, ağın tak, o zaman kısım da قدر بديلك تصبح على خير الو هذا هو الدري اللي غادي يعاونك هو هذا سي سليمان عيط لي انا ميكا ميكا بحال لي ساكون بلاصي نبيل سي بون تي بري اش كدير انا يلا تي با فاتيغي ابري لا جورني توا انا ملي تنتريني تنس مزيان غادي تريني منين جيتي تنتريني مالا لا صوفيا اش كتخربق واش بغيتي تجبد علينا المشاكل هوب تشا كيك شوز دو غاغ را قفز عائل سوما فحال هاش هادشي اللي كتب الله هما معولين على الخدمه ديالي وي شتا انسكري على بنتالون ان تورنو اماتور بوغ لي جون دو موان دو 14 ans Qu'est-ce qu'il fait là, lui? Mais عندك ما دير معانا هنا. Retourne dans ton trou, Ara. Il a toutes les capacités pour devenir un grand joueur. Slimane, il sait l'akhbar. Va digérer, allez. Moi, j'ai rien à perdre.